اتعلموا شويه، قراو شوية قبل ما تدخلوا les lives. ماشي انت حافظ زوج كلمات على شنقريحه وثلاث كلمات على تبون وجاي دروك تدخل في les lives وتقعد حنايا تشلاكي علينا في الهضرة وتقعد غير تشكل وتنجخ وتطيح. غادي نقول لك واحد الحاجة وقول لي انت يا رايك. انا يبان لي شكون اللي غادي يخرج على هذه المافيا؟ انا يبان لي هو الحسن الملك. الثالث، ولده. حسن الثالث، والله ما يرحموا بالله. يبان لي هذا عنده الصفات نتاع جده، يبان لي عنده الصفات تاع جده. ماشي، نعم. محمد السادس جاي شوية كيما نقولوا حنايا ناس حنين. ملاح ومربي. حنين، ما يبغيش، نعم، ما يبغيش الحرب، ما يبغيش. جاي عاقل، جاي عاقل، جاي عاقل. انا نشوفه في la façon de parler تاعه جاي عاقل. مروكو. بصح ولده حسن الثالث هذا هو اللي غادي يخرج على المافيا. صحيح، اي. شفت كي داير، شفت الوقفة تاعه كي دايرة و la présence وال charisme، شفت الكاريزما كي داير. شفت.